السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم، يا رب تكونوا بخير جميعا. أسأل الله لي ولكم التوفيق والنجاح والسعادة في الدنيا والآخرة. اليوم سنشاهد رسم هذا البيت وهذه الأشجار وملامح كثيرة في هذا المنظر الكبير إن شاء الله تعالى. وسنشاهد أيضا رسم هذا الممشى بالتفصيل وكيفية وضع ظلاله وأضواءه. ملامح رائعة وتفاصيل جميلة، منظر كبير جدا. وفي ختام هذا المنظر سنشاهد بداية المنظر من البداية بشكل سريع، وكيف خططنا ذلك المنظر وكيف تمت رسم هذه المراحل، مراحل المنظر اللي أمامنا. شاهد معي كيف يرسم هذا البيت. بنضع الظلال أولا تحت سقف البيت، ظلال السقف. بعد ذلك بنملى مساحات الحوائط، حوائط البيت، ونضع الأبواب والشبابيك بشكل سريع جدا كما سنشاهد بإذن الله تعالى. رسم البيت تم بسهولة عندما حددنا مساحات عناصر البيت، مساحات السقف، مساحات الجدران، واتملت بشكل سريع كما شاهدنا. وهذه بلكونة سريعة في أحد جوانب البيت. والآن بنرسم بعض شجيرات حول البيت. تأمل وشاهد هذه المراحل، مراحل رسم الأشجار بشكل سهل جدا. بنرسم الأشجار المتأخرة البعيدة أولا، وبعد ذلك الأشجار المتقدمة. باللون الزيتي بنضرب ضربات عرضية بعرض الفرشة هكذا، وبعد ذلك سنضرب بنفس الطريقة وبنفس الضربات العرضية، ولكن بلون زيتي أفتح، شكل بفاتح شوية لون الإضاءة كما سنشاهد ونقترب بالكاميرا ونرى ذلك. الأطراف العليا بلون زيتي ولكن أفتح شوية، وبننزل على الأغصان اللي تحت بنفس اللون الفاتح لنحدث التباين. نقترب بالكاميرا لنرى فرق الألوان، درجة فاتحة ودرجة غامقة، فبيحدث هذا الشكل الرائع للأشجار. والآن ننتقل إلى هذا الممشى وهذا الجسر، ونقترب بالكاميرا كما نرى، ونبدأ في ملء المساحة التي حددناها بالخطوط. هكذا بالصبر تملى هذه المساحات، ولكن بدون ملامح. أما الممشى، هذا الممشى من قريب ستكون له ملامح رائعة، وسنقترب أيضا منها ونرى كيف نرسم هذه
تلاحظ كلما اقتربنا كلما كان الحجم أكبر. ملينا المجسم وبنظهر بعض الملامح والتفاصيل البعيدة بالنسبة للسلم اللي طالع لهذا البيت، وبعض الملامح في الأرضية نفسها، أماكن مرتفعة وأماكن منخفضة. انظر كيفية إحداث هذه المرتفعات والمنخفضات هكذا. عشوائية الأرض والتضاريس. نرجع للممشى مرة أخرى. بندي الأعمدة اللي هي شايلة الممشى بلون مبدئي باللون الداكن، وسنضع له أضواء بشكل رائع. هذا ما سنراه بعد قليل إن شاء الله. وهذه إضاءة مبدئية للأعمدة، وسنضع إضاءة يعني بشكل عالي جدا في مقدمة كل عمود هكذا، ونقوم بدمج هذه الإضاءات لننتهي من الأعمدة وننتقل إلى سطح الممشى. والآن بدأنا في سطح الممشى. نقوم بصبغ مسطح الممشى من قريب بألوان ظاهرة، وكلما ابتعدنا كلما يعني كانت الإضاءة وفقط بدون أي ملامح. أما في القريب سنقوم بتخطيط الممشى ده بشكل عرضي وتحويله إلى قطع، وبعض الشروخ والشقوق نرسمها بطريقة رائعة وبشكل وبخطوات واضحة جدا. نتابع مع بعض. ولكن مهم ان احنا نعرف ان احنا بندي الخطوط دي الاول بلون وسيط مش غامق جدا، ولكن بعد ذلك بندي العمق بلون اغمق، فده بيديك واقعية رائعة. ونفس الكلام في هذه الشقوق احنا بنديلها لون مبدئي وسيط، ولكن الأعماق هنديلها بلون غامق جدا هكذا كما نرى، فبيدينا العمق بشكل واقعي. وبعد ما شفنا يعني تفاصيل ومراحل رسم هذه الجزئية المهمة في المنظر، تعالوا نشوف كيفية إنشاء المنظر ده من البداية. شوف الحائط كان سادة، وتأمل كيف تحول. الأول خططنا المساحات زي ما احنا شايفين، وبعدين بنملى المساحات دي بشكل مبدئي كما سنرى، وبعد ذلك بنضع الملامح لكل جزئية ولكل عنصر. يعني حبيت أوريكم مراحل الرسمة دي. أدا المشاية وإحنا لسه بنحددها،
بهذا الشكل، وبتاخد بعدها بهذا الامتداد. ونهاية المنظر هعرض لكم المنظر في النهاية، كل المنظر بعد ما انتهى. طبعا الشجرة اللي أنا بعملها دي شفناها بالتفصيل واحنا بندي ملامحها في فيديو خاص، اللي حابب يرجع. والنباتات اللي اترسمت دي يعني عملنا لها فيديوهات خاصة ونزلت بالفعل. اللي حابب يرجع للفيديوهات وكيفية رسم هذه التفاصيل. ولكن لتكمل الفائدة يعني حبيت نشوف مع بعض هذه المراحل المنظمة والمهمة جدا في مثل هذه المناظر الكبيرة. حتى لا تصاب بالإحباط لابد أن تكون مراحل وخطوات واضحة. طبعا استعملنا المسدس والفرشاة. المسدس أنا شغال حاليا بألوان دوكو، دايما بستعمل ألوان الدوكو بالنسبة للمسدس. أضع الظلال بشكل سريع، ممكن أضع الظلال دي بالفرشاة، ولكن بالمسدس بيخلص بسرعة وبيديك الظلال بشكل رائع، خاصة في هذه المناظر الكبيرة. بندي الظلال سريعا، أما التفاصيل والملامح بنبدأ نديلها بالفرشة كما رأينا اليوم في رسم هذه الملامح. وأكرر مرة أخرى أن يعني الأشجار دي بتفاصيلها عملنا لها فيديو خاص، خاصة في هذا المنظر. والنباتات اللي في هذا المنظر أيضا عملنا لها فيديو خاص وكيفية رسم هذه النباتات لتكمل الفائدة يعني، ونستفيد أكتر وبسرعة يعني محترمة كي نستطيع أن نستوعب هذه الملامح. بالمسدس رسمنا الجبال البعيدة ورسمنا السحب وأيضا الظلال في المياه. وأيضا الظلال الخارجية بالنسبة للجذوع اللي احنا بروزنا بها المنظر اللي معانا. وانتهت رحلتنا، كانت دي النتيجة في النهاية. وكان ده منظرنا. يا رب نكون استمتعنا واستفدنا في هذه الدقائق. وفي الختام دعواتي للجميع بسعادة الدنيا والآخرة والتوفيق والنجاح دائما يا رب للجميع. وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة في عالم الرسم والفن التشكيلي. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.